قصيدة ومهما كبرنا راح نعشق. القصيدة بتحكي إن الحب مش بس في فترة الشباب، ولكن الحب بيدوم مدام قايم على حب الروح، ومدام قايم على حب الروح بيستمر لنهاية الحياة. أتمنى إن شاء الله إنها تنول إعجاب حضراتكم. ومهما كبرنا راح نعشق، ما هنخلي الزمن يجري وينهي في عمرنا ويسرق. مفيش في الدنيا حب بجد مغيرش الحياة مع حد. يا بخت الحب لما يدوم ما بين اتنين في سن مسن والبسمة على الخدين. يا ضحكة سنة مكسورة بتتعايق، ولما بيزعلوا من بعض بتبقى الزعل على الرايق. وصوت عكازها بالنسبة له كالطبلة صداها يرن، يغني لها الزمان بيفوت ومهما يفوت إليك يا حن. وتشقي وشها الطهرة بيحكي تاريخ لأجمل حب، ما بيني وبينك العمرة جمال سمرة يا أجمل قلب. إليك هكون خبير في أثار، وكل ما تكبر تزيدي بقيمتك يتكتب أشعار، في قيمتك يتكتب أشعار على وريدي. أكون ليكي كطفل بريء أذوق حضنك وأعيش فيكي، وإيه في الشعر بس يليق يوفيكي. كبرتي وزاد جمالك مال، ومال قلبي لأحلى جمال. أنا عاشق جمال روحك وعشقك لو في أي حال. نتيجة روح جميلة، نتيجة روح جميلة، فعال وداد ننشأ ومنقولش إحنا كنا شباب، ومهما كبرنا راح نعشق.